وقفت حروفي عند باب نشيدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو بلفظا محمد يا ربي، شو بلفظا محمد يا ربي، لو قلما محمد يا ربي، لو قلما محمد يا ربي، شو بلفظا محمد يا ربي، شو المرى النبوة شيء، شو المرى النبوة شيء، حسن گلشن محمد يا ربي، حسن گلشن محمد يا ربي، شو بلفظا محمد يا ربي، شیر جونت زندرود سلام، شیر جونت زندرود سلام، حز حلیما محمد يا ربي، حظ حليما محمد يا ربي، لو خطاما محمد يا ربي، عرش رب اسمك خالد، عرش رب اسمك خالد، خواب وجههم محمد يا ربي، خواب وجههم محمد يا ربي، شو بلفظا محمد يا ربي، لو قلما محمد